السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاز الفلاون رافع معكم. بونسوار ولا بونجور ميسيو دام. دونك كو دي بون نوفال، نعطيكم لي نوفال دو فرون هكذايا، لو فرون تاع لا بلجيك. دونك سي محسن عبد المؤمن وماتر جمال اليعلاوي عطاوهم طريحة لرشاد هكذايا. ستادير بريميرمون راحوا باش يقابلوهم، رشاد ما جاوش، رشاد بينيليوكس ما حضروش. شو ولاو اللور سكيفي هما داروا ان انتيروغاتوار مع لافوكا ومع لا بوليس ومع هكذايا. ولافوكا كيما يقول لك بارك الله فيه، لافوكا هذاك صحيح يعرف خدمته بيان كوم يلفو، يطيح لهم كلش، يطيح لهم هذيك تاع ديفاماسيون كدا في القدوسي. السلام عليكم. علاش؟ باسكو بريميرمون رشاد انترناسيونال، هو عبد المؤمن هضر على رشاد سي انترناسيونال، ما هضرش على رشاد بينيليكس. لا بلجيك هما ما يقدروش يديبوزيو به البلاد، هذه وحده. باسكو اللي دار عليهم تصاور وقال لك تسيطوط وبخيوبه واسمو دينا، واحد عايش في لاسويس، واحد عايش في الانجليز، واحد عايش في فرنسا. ستادير نولي نو افوني هذيك لا بلانت، هذه وحده. ثانيا لا ديفاماسيون، كي شافوا لا فيديو تاع مراد دهينا يقول لهم باللي لي جورناليست كي زون فون لو مارتير نخلعوا، فهمت؟ او هذا وين عايش في لاسويس، هذا هو رشاد. بون ستادير عطاوه الحق، قال لك تسمى ما كاش ديفاماسيون، باسكو سي با اون انفورماسيون جبتها من راسو، سي اون انفورماسيون كي انسبيري دون فيديو الصوت وصوره ويهضر فيها اون فرونسي تما فهموه، ماشي قابل العربيه هكذايا. ستادير من بعد جبدوا لهم بيديغري، مؤتمر الأمة، الماطيري كدا، سي بون. دوك هما اللي راهم نتوما اللي راكو حاصلين الرشاد، ماشي من محسن عبد المؤمن. روحتو ديبوزيو بلانت بواحد مسكين سيتويان الجيريان في طرونجي خدام على شرو، جورناليست مناضل ضد الامبرياليه العالميه، حبيتو تحقروه، حبيتو تخلعوه ولا ديرو دراهم ولا ما نعرفش حبيتو ديرو. تبقوا جا اورغانيزاسيون انترناسيونال كرامه والدنيا رايحين ديبوزيو بلانت محسن عبد المؤمن، عن بالكم رايحين تحقروه. محسن عبد المؤمن عنده رجال في كتافو، فهمتو كيفاش؟ كي دناو الناس كيما هادو ندناو ليكم حنا كانا. ستادير نتوما عن بالكم لا جوستيس، اروحوا ديبوزي بلانت، اروحوا قول ديفاماسيون، شو نتوما ديبوزيو بلانت وهذاك ديبوزيو كونتر عليه بلانت ما عندوش لي زافوكا، ما عنده والو، تما ما كاش قانون، تما سير تربحوا. ومن بعد وليتو اللور. تما لي جورناليست في الجزائر كنت تقول يا سيدي هنا معليش يقتلوهم، هذاك هو يزون فيه ان شوا وسي كوم سا، سيتي لو بري ا بيي كيل زون باس لور مارتير. جزائريين هادو جورناليست ستيلو برك، وانت اليوم كنت تهضروا نتوما على شهر لي دروا ديكسبريسيون، وعلاش داو هذاك الحبس جورناليست، نتوما كنتو تقتلوا فيهم، تيوا بصح تحطوا في عظمه يابسه. محسن عبد المؤمن سي با نيمبورت كي، طاحتو في عظمه يابسه، والرجال اللي دايرين به كاع سي با نيمبورت كي. الحمد لله بعثوا له افوكا، ما حب يخلص، ما حب والو، قال لك انا نديفوندي، ودوكا هو راه يحكم الدوسي في يدو، باسكو غلقنا الدوسي تاعكم بصح لينا دوسي واحد اخر، فهمتوا؟ باسكو حنا في كرشنا ما كاش تبن، ما نخافوا حتى واحد، ما نخافوا اوكين جيستيس، باسكو ما عندنا حتى حاجه نخافوا منها، توا بصح نتوما نتوما عندكم دوسي خشين. تسمى يا جماعه غلبناهم، وراني وريت لكم باللي ما يسوى والو، وما عندهم حتى قدره، وما يعرفوا لا قانون لا حتى حاجه، غير يطرشوا برك ويهفوا في الغاشي. دوك تهضر معاه يقول لك ديبوزي بلان ديفورماسيون، ديبوزي عن بالهم روحوا ديبوزي بلان ديفورماسيون، الناس هكذاك برك ما يعرفوش سي كوا جوستيس. هاي القضيه وين راهي، هذا واش ربحتو، هاكو خسرتو قدام كاع الجزائريين في بلاد الناس. المشكل عندنا في الجزائر بين جزائريين، نفروه بين جزائريين، تروحش ديبوزي بلانت كيما مريوه هذيك اللي ضربها رجلها وتروح ديبوزي بلانت، هذيك موا سي ليجيتيم. ما نتوما زعما رجال وقادرين كرامه، ديبوزيو بلانت بلي زيطا بلالجيري، وتكتبوا الاخرين لونو يا سيدي لي بلانت يا لي بلانت ولي دوسي ولي دوكيومون كي تشوكي لي ماساكر وكدا. ورحت لواحد عبد المؤمن ما قدرتولوش، بصح بيكم الارض مع لي بوليسي
نجيب لكم البيفي ان شاء الله تقراوه، سني يبعثولي ونجيب لكم البيفي تقراوه. ما جاوش، ميم با ما جيتوش، ما كانش عندكم ميم با ني في رجله تجو تقابلو. هو اللي مديبوزين بيه بلانت وجا حضر راجل، هاني قدامكم وقدام الدولة البلجيكية، نتوما هربتوا. بصح نوري لكم واش ديكوفرينا يا جماعة. هذا هو مربط الفارس اليوم، فيديو تكون صغيرة برك يعني مش طويلة بزاف. دونك تحية لجمال يعلوي، مثل جمال يعلوي، تحية لمحسن عبد المؤمن. هكذايا هاو حقكم، يعطيكم الصحة، برافو. فاصون جني جامي دوتي انايا، انا جني جامي دوتي كاس معك عم نقصر معهم، قلت له ما تخافش ما كان والو، هادو ما يديروا والو، عندهم كرشو مع مرا بتبن وش بيك، رمي قرط ظلام يتشعل سيتو. هذا ما كان. بزاف تعرفوا شكون حنايا، بزاف تعرفوا شكون. جاب لكم ربي انا هكذاك برك حنايا، ما عندنا عاونا لا دولة ولا دراهم تاع الدولة ولا الديارات ولا عندنا بالنظام كيما تكونوا نتوما ولا والو. كيبا تاع صحاب قمنا بصاحبنا، فهمت، عطيناه واش لازمو يدير. جاوه رجال من باري، رجال تاع صح خو ما ندي والو، نخدم هكذا بلادي. قالك هذا وليد بلادي، شكون يحب يحقرو ولاد بلادو، باسكو كاع عندهم لي سيتوان تيبان سويس. دوك نوري لكم يا الخوا، شوفوا شكون هما هادو رشاد بينيلوكس هكذايا، ونوري لكم الفساد اللي هما يقولك حنا نحاربوا الفساد. دوك نوري لكم كيفاش فاسدين هادو رشاد، وكيفاه يديروا دي سكروكري، كيفاه يسرقوا دراهم، يديروا دي فايت هكذايا. دوك نوريها لكم بلي دوكيومون، بلي دوكيومون جوستيس هكذايا، باش تعرفوا هاد الناس اللي يقولكم احنا نحاربوا الفساد وكذا، وحنا الدولة راشدة نحوسوا، خلفاء الراشدين، حنا دولة راشدة حنايا، ما عندنا واحد ما يفينونسينا، ما عندناش والله، ما عندنا خدامين كما يقول دينا، حنا خدامين ودا خدامين. دوك تشوفوا واحد الطرافيك يردكم، دوك نوري لكم، دوك نوري لكم واش ديكوفرينا يا الخوا بهاد لافير هادية. دوك نوري لكم حنا ثقة في الوثيقة كما يقولوا هكذايا، حنا ما نهضروش في الريح. نتابعوا مليح. اوكي، هادو سي 2012 بروكسل. اوكي، رشاد بينيلوكس هادو هما يديبوزاو بلانت بعبد المؤمن هكذا، هامليك. بون هذا سي لو ستاتيو كاع تاعهم، واش يقول ستاتيو ديالهم. اوكي، هذا سي لو ستاتيو. نروحو نشوفو شكون هما اللي حاكمين هادي رشاد. نوميناسيون ادمينستراتور. اوكي، ركيك عبد الرحيم هذا هو يديبوزا بلانت. شفاو مليح الاسم هذايا، ركيك عبد الرحيم، بريزيدون نتاع حسنداي الجيري، لو 3/12/69 demeurant قدامنا لهيك بلجيك. علي عمار حميد عبد الحق تريزوري ني الجيري، demeurant كلاغيسلون قدامنا لهيك بيبا في لا هولندا. هذا في لا بلجيك، هذا شكون في لا هولندا. مسيو زيتوت طاهر، خو زيتوت هذايا، سكرتير ني الغواط لو 22/1/1973 هكذايا. هام لي سيناتور تاعهم، رقيق عبد الرحيم، علي عمار، زيتو الطاهر. اوكي، شوفوا. الوغ بريزيدون مسيو رقيق عبد الرحيم دو ناسيوناليتي بريطانيك، هذا سيتويانتي بريطانيك. اوكي، مسيو رفيق عبد الرحيم ديكلا اكسبتي لي فونكسيون كي لوي سون كونفي قدامنا عليك. مسيو زيتو الطاهر دو ناسيوناليتي بلج، الوغ هذا بلجيكي وهذا انجليزي هكذايا. تريزوري مسيو علي عمار حميد عبد الحق دو ناسيوناليتي نيرلانداز ريزيدون قدامنا ليك، هذا ناسيوناليتي نيرلانداز هولندي. راكو تشوفوا تسمى هولندي انجليزي وبلجيكي يروحوا ديبوزيون بلانت بالجيريان هكذايا، دايرين سيتويانتي وكذا، ويضربوا في الجزائر، مكوفرين بالسيتويانتي ويضربوا في الجزائر. تحرقت الجيري، تحرقت ما تحرقتش، حنا رانا هنايا انا عايشين، ويحبوا الجزائر تحرق
واللي يهضر عليهم يقول لك نديبوزيو بيه بلانت. هادو هما يديبوزيو بلانت محسن عبد المؤمن. اوكي باش تشوفوا يا الخاوه هام لي سيناتير تاعهم: علي عمار، عبد الرحيم رقيق، زيتو الطاهر. هاد ثلاثه هادوما صحاب دايرين رشاد. وكي تسمى هذا رقيق عبد الرحيم يفي بارتي دو رشاد بينيلوكس. هذا سي ان مومبر دو رشاد، البيرو تاع بينيلوكس تاع لا بلجيك. ستادير سي ان مومبر دو رشاد، ما يقدرش يقول لك ماشي مومبر ديالنا. هكذايا شوفوا هذا واش عنده دوسي كريمينال في لا بلجيك. شوف نوريكم، شوف باش تشوفوا. كور دابيل دو لياج اري، هذا لا كور دابيل دو لياج. دوكيمون جبدناه، هذا سي ان دوكيمون اوريجينال سكاني. الو شوفوا يا الخوة، رقيق عبد الرحيم هنا فاصيات دوميسيلي وكذا عليك لا ميم ادريس. اوكي بصح هنا ما فاصاوهاش. Vu la requête du 15 septembre 2015 par laquelle Abdelrahim Rkik interjette appel du jugement rendu le 24 février 2015 par le tribunal de commerce de Liège, division Liège. تسمى شرعوا له في 2015 عطاوه بروسي كما يقولوا، هو عاود دار ابل كسر شرع. هكذايا شوفوا نوري لكم لافير وشنو هي. داروا دي فايت حوانت، داروا دي فايت سوسيتي، خدموا الناس اللي ما عندهمش كوارط، ما خلصوش لي كوتيزاسيون تاع لي زوفري تاعهم، مخلينهم سون كوفرتور سوسيال. شوف alors condition requise par l'article 265.2 du Code de la société est que la faillite ait entraîné des dettes à l'égard de l'ONSS. Pour qu'il soit fait droit à la demande, il faut que l'appelant ait été impliqué durant les 5 années qui précèdent la faillite de la SPRL Trading dans 2 faillites comportant des dettes. C'est ma 3 faillites d'air social. Cette disposition n'opère pas la distinction selon le montant de cette dans l'ampleur de l'année. Il ne justifie pas d'actualiser cet extrait et en déduisant 1242 € conformément à la mention qui l'emporte, puisque ce paiement est intervenu le 28 septembre 2012 via le FEE soit d'Amérique. Je vous dis que je garde parce que c'est un jugement طويل. Alors faillite يقول لك dans le cas d'une implication réitérée dans les faillites comportant des dettes de sécurité sociale, le juge peut vérifier s'il est question d'un procédé de répétition frauduleuse et peut dès lors tenir compte lors de la détermination de la hauteur des sommes auxquelles le gérant ou l'administrateur est tenu du fait que celui-ci était au nom de bonne foi. Okay. C'est en vain que l'appelant invoque l'incendie du siège social, حرقوا السياج سوسيال تاع الشركة وتم الحال المغازان ولا لونتروبو اللي كان عندهم، وقال لك درنا فايت، بصح هما ما خلصوش لي كوتيزاسيون سوسيال من 2006 هما يسرقوا في الحكومة نتاع لا بلجيك. تبان مليحة. Écoutez, survenu 10 décembre 2009 et une indemnisation tardive par sa compagnie d'assurance. Vous demandez où les assurances. Tardive son assurance pour justifier le défaut de paiement des cotisations ONSS et établir sa bonne foi. قالوا منايا كي تحرق لي الحانوت هذاك ولا الورجين لما نعرف هكذا، قالوا منايا لاسيرونس تاعي ما رومبوزاتليش دراهم تمتم، تسمى ما قدرتش نخلص لي كوتيزاسيون، ما كانوش عندي دراهم، درت فايت. هكذايا les cotisations, majorations et intérêts impayés se rapportent en effet non seulement au 4e trimestre de 2009 ماشي غير في 2009 et au premier trimestre de l'année 2010 et au 2e et 3e trimestre de 2012 pour les montants minimes, mais également et surtout au 3e et 4e trimestre de l'année 2006, aux 4 trimestres de l'année 2007, 2008 ainsi qu'aux 3 premiers trimestres de 2009, soit bien avant l'incendie, lesquels n'expliquent en conséquent pas les défauts de paiement. تسمى قال لك هذوك الدراهم كنا نساويهم من 2006 قبل ما يتنحرق الحانوت، ماشي كي تنحرق كي دار الفايت يضربوا لي زاسيرونس. شوف l'appelant peut d'autant moins invoquer sa bonne foi qu'une bonne partie des cotisations dues
pour les 3e et 4e trimestres de l'année 2006 et les 4 trimestres de l'année 2007, 2008, 2009, 65 000 euros sur 104 000 euros. Résulte de la régularisation d'office opérée par l'ONSS suite à la découverte de l'occupation par le SPRL trading de travailleurs en séjour illégal, non déclaré, infraction qu'a reconnu l'appelant qui a accepté la régularisation proposée par l'inspection sociale, dossier ONSS page 8. Chauffe, yes, 8. L'appelant a été condamné par un arrêt du 12 mars 2015 de la Cour, ayant pour avoir, à de multiples reprises, de mai 2005 à décembre 2009, fait travailler des travailleurs ne possédant pas la nationalité belge et n'étant pas admis à séjourner en Belgique. ما يخلصش عليهم لا سيكوريتي سوسيال كاش ما يصالهم يموتوا ولا طفرت فيه خو ما عنده حتى كوفرتير سوسيال. شوفوا يا جماعة الخير واللي يخدموا من ديكلارين ما يخلصش عليهم والو يسرقهم يحطهم في جيبو. Belgique plus de 3 mois sans avoir obtenu au préalable du ministère compétent d'autorisation d'occupation et pour ne pas les avoir déclarés. Les motivations qui allèguent à l'égard des dits travailleurs de la procédure qu'ils semblent avoir, pensées respectées, sont indifférentes. Les faits pour lesquels il est en aveu sont constitutifs d'infractions pénales. Il a reconnu lors de l'enquête avoir recouru à des travailleurs en noir, car au début de l'activité, la société n'avait pas assez de fonds pour déclarer toutes les personnes occupées. Rapport de l'inspection sociale, dossier ONSS, pièce 9. Cette condamnation pénale est en totale contradiction avec la bonne foi. Dans ce drape là, de bonne foi, que la Cour d'appel n'est dans son arrêt du 12 mars 2015 pas retenu la prévention de traite des êtres humains. La traite des êtres humains, ne constitue nullement une quelconque preuve de cette bonne foi, comme il l'affirme. Ses conclusions, page 9, avant-dernier paragraphe, l'appelant à beau s'en défendre une fraude sociale est établie par cet arrêt qui a autorité de choses jugées. Établi, fraudeur, escroc. Une fraude sociale établie. Alors que la SPRL Trading expose dans la requête en réorganisation judiciaire qu'elle a déposée le 4 janvier 2011, qu'elle avait en 2009 un chiffre d'affaires mensuel d'environ 260 000 euros et que son activité était rentable. L'appelant ne donne aucune justification au défaut de paiement des cotisations de sécurité sociale. Quelle est ou non fait suite aux régularisations d'offres. Qui fait qu'il y a 260 000 euros. Mais les cotisations sociales, oui, les gens en noir, ils ما عندهمش كوارت مساكن هكذا يعطيهم 2 دورو ما يخلص والو ومن بعد يحرق الحوانت يدير فايت ويدوموندي لاسيرونس. رشاد الحكم الراشد. سمعوش ديكوفير درتو روحكم في واحد لاميرد يا رشاد. يما L'applant reste par ailleurs en défaut de précision l'affectation donnée par la Trading au solde après réalisation des travaux de nettoyage et en évaluation et d'évacuation à concurrence du 20e 000 C'est par ailleurs vainement que l'appelant conteste le montant de 153 000 euros au motif qu'il résulte des régularisations d'office opérées suite au contrôle effectué par l'inspection sociale. Outre qu'une partie des cotisations ne provient pas des régularisations effectuées d'office et bien fondée de celles-ci établies par l'arrêt rendu le 12 mars 2015, auquel l'autorité ouvre. La faillite a été déclarée le 30 janvier 2012. Les cotisations dont elle était à ce moment redevable sont différentes au 4e trimestre 2009, au 4 trimestre de l'année 2010 et au 1er trimestre de 2011. La dette qui existait alors le 5 mai 2010, l'appelant est devenu gérant de cette société n'a cessé de croître 4 nouveaux trimestres d'arrêt de cotisation aggravant la situation. شوفوا جماعة الخير تما قالوا له انت كذاب ودار ابال وزادوا كونداناوه هكذايا تما هنا نوري لكم ما نعطيكم شكون على فان على فان يقول لك à l'article 24 de la loi qui d'Amnenek sur l'emploi des langues en matière judiciaire soit l'appel réforme le jugement entreprise sauf que là alors condamne Abdelrahim Rkik à payer solidairement avec la SPRL Trading en faillite à l'Office national de sécurité sociale la somme de 153 259 euros, à majorer des intérêts et taux légaux depuis le 14 avril 2014.
condamne Abdelrahim Rkik aux dépens des deux instances liquidées pour l'Office national de sécurité sociale à 12 418 euros. بابا الحكم الراشد دولة مدنية ماشي عسكرية. نتوما لازمكم العسكر واش بيك مسخر نتايا. شوف كيفاش يلعبوا، يقول لك حنا مسلمين، حنا نجو الجزائر نديرو الشريعة، وقال الله قال الرسول، وهادوك سراقين وهادوك دي فرودور وهادوك كدا. وي اوني داكور يا با دو بروبليم، راهم في الحبس ماشي مشكل، بصح نتوما كانا راكو تشوفوا يا الشعب الجزائري كي تقول لي انا راني مع الدوله، تسمى هادو نخبيو عليهم كانا كاع في كرشهم تبان كي هادو. الا كانت تبني الجزائر جديده بهاد الناس هادو ما تمسخرش. سي كوم سا لي فينونسيو رشاد صحاب الخليج، هادو لي سوسيتي اللي دخلوا 260 ألف اورو في الشهر يا بحالك، سي بوكو دارجون. تعرفوا شحال من دراهم خو؟ بوكو دارجون في الشهر 260,000 اورو. 4 شهور راك في مليون اورو هكدايا، 8 شهور راك في 2 مليون 3 مليون دورو في العام يدخلوا، ويجدو يسرقوا يخدموا الناس انوار، يروحوا لبلاد الناس يقول لك هادو كفار ويسرقوا. لا سيكوريتي سوسيال ما يخلصوهاش على لي زومبلواي ديالهم. اسكو فو روندي كونت ان كريم فرود اسكروكري كيما حبيت. كيفاش يديروا؟ هما يحلوا دي سوسيتي، والناس اللي يمولوهم من برا واش يديروا؟ يبعثوا لهم سلعه، زعما قال انا نبيع الكرواسون، يبعثوا لي كرواسون من السعوديه ولا من قطر ولا من الترك ولا من وين يبعثوا لهم. يبعث لك السلعه انت نورمال تريسيفي سلعه في البور كدا فاكتوره هادي دخلات تبيعها بصح ما تبدلهمش دراهم. دوك الدراهم انت ديتورنيهم لجهه واحده اخرى، هما على بالهم حبوا يفينونسيوك هكذايا باش ما تلقاش لاطاس. علاش يقول لك نتحداكم تجيبوا لي انطاس بلي فينونساونا. هاي وحده مازال جبت لكم غير لا تيت دو لايسبرغ. لو اس نشوفوه في لي زافير الجايين ان شاء الله. ما نقدرش نعطيكم كلش، نعطيكم غير نظره صغيره برك واش ديكوفرينا جبدنا عليهم واحد الخرايب. هاو اكزومبل برك هكذا تفهموا باللي هادو الرشاد اللي يقول لكم احنا الحكم الراشد مفسدين فاسدين عايشين بالحرام والسعد، ويقول لك نو فيهم خوزيطوط مع السيد هذاك السيد يريبريزونتي رشاد، يقول لك ماشي من رشاد سبحان الله، رشاد بينيك سوا ديبوزا بلانت بعبد المؤمن، هذاك يديبوزي بلانت بعبد المؤمن مسكين الزوالي جورناليست يكتب ويقاوم مسكين هكذايا عايش بليزانترفيو تاعو، عنده ميم با قال جورنال عطولو بيبليسيتي ولا ما عنده جورنال يجي في ليزانترفيو غير صحاح. اونتي امبيرياليست عقابو الدوله تيراو عليه في لابلجيك في 2014 راحوا يديبو، وهما الملايين يخلطوا في الملاير يا والسرقه تاع لي تريك سوسيال وكذا، ويجي يقول لك نديبوزي بيك بلانت باسكو انت ديفاماسيون. سبحان الله يا كي نهضروا معاكم تقولوا نتوما ديال النظام كيف تسمى هذه ما نوريها لكمش انا، نخليكم يديكم على راسكم. من بعد يجي يقول لكم دومونديو مدنيه ماشي عسكريه. راحوا بلدان عطاوهم لا سيتويانتي رحبوا بهم وقالوا هاك وليت سيتويان بلج، عندك لي ميم دروا كيما البلجيكي ولا كيما الانجليزي ولا كيما النيرلندي. عيش يا سيدي هاك هنايا. واش يديروا هما؟ يسرقوا الدوله اللي تمد لهم تاكل يسرقوها. الو خليك في الجزائر ماشي سراقين هادو؟ يريبريزونتي رشاد هذايا، رشاد بينيليكس تيوا. دونك سي بور سا ما عندكم تبن في كرشكم تروحوا لا جوستيس تغرقتوا، راكو غرقتوا باسكو تحتوا مع ناس اللي يحوسوا، فهمت؟ حلات شغل ماتش شباب هذا. انا قلب على روحك، روح قلب تيوا. انا عايش
كأنك أيها الناس خدام، تجي العشية ندير فيديو تاع سويعة، عندي القوت ديالي، ماني مرفه ماني والو، بصح عايش طري بيان، عايش لا كلاس، ميخصني والو. دونك نتوما راكو طرافيكي وهكذا اللي فينونسيوكم، ودوك نجبد لكم البازكا. هاي رايحة بعيد لافير هاديا، بالك وتقولوا بلي كملتو. دوك نعتو لكم، حبيتو تلعبوا بلا جوستيس، دوك نقولو لكم لا جوستيس كيفاش دايرة. لي فينونسمون نجبدو لكم الدنيا، راهي تحت. تعرف شوف، كان واحد الغنية كنا نغنوها، نجبد لكم واحد أخرى تاع لي سكوت، غادي نضحكو شوية، كنا نغنوها كان هكذا زمان في لي سكوت في الغابة، كنروحو هكذا كومبينغ ولا نروحو كولوني فاكونس، نغنوها هكذا في تاع لومبيونس هادي كيفاش. دربالة دربالة هادي سهرة القبالة، كي جانا سي موحى، هذا موحى واسمو زيطوط ومحمد العبد زيطوط موحى، كي جانا سي موحى منو هو جات الفوحة، الفوحة المسروحة، الفوحة المسروحة، في وادو شايح مطروحة، في وادو شايح مطروحة، ونوضو كاع نعيطو من بعد، وسخروحو على اللوحة، وسخروحو على اللوحة، وسخروحو على اما انت وسخت روحك على اللوحة يا سي زيطوط، فهمت؟ بلا ما على بالك. مانيش نمناصي فيك، جبت لك دوكيمون تاع منكم رشاد بينيليكس راني سكروخو، ومكونداني باش يخلص 153259 اورو اون ابيل. تسمى زاد راه خشن راسو، قالوا انت ماشي بون فون، انت كذاب. يحرق الحانوت ويدي لي زاسيورونس. مازال نجبد لك لي سوسيتي، او لا لا مازال نجبد لك، مازال نجبد لك واحد معاهم كانا لي كومباني في الالمان، متفهمو والو يا. باش نوري لكم، مازال نجبد لكم باش تعرفوا بلي راكو خلطتو في واحد لافير كبير عليكم بزاف، فهمتو؟ دونك فوالا الخاوة عطيناهم طريحة، هكدا برومي روند هدايا، ومازال الكومبا طويل، الكومبا مازال طويل، باش تعرفوا يا الجزائريين بلي ما تكونوش نوايا، فهمت؟ الناس تمشي مع الكرامة والقطريين واسمو الاماراتيين، وكانوا يمشوا مع السعوديين كي بدات مع الاول، كانوا كاع متفاهمين السعوديه والقطر والامارات على سوريا وعلى كدا، ويتامروا عليهم، كانوا كاع متفاهمين واش بيك. ومن بعد الكاطو راح لهم ولاو يتقاتلوا بيناتهم، كيما قالوا هذاك الامير تاع القطر، هربت الصيده وحنا قاعدين متناوشين، قالها لهم من صافي طرونجر هذاك تاع القطر، تيوا الفيديو موجوده. كان السلاح يجي من امريكا تركيا، ونسقوا مع السعوديه وحنايا وندخلوا لسوريا. فلتت الصيده وحنا نتناوشوا، قعدنا نتناوشوا، تقسموا بيناتهم. وبونسي نتوما باللي ناس كيما هادو داخلين في كاع الرواج هذا كامل وبروبر، ما تنجمش تكون بروب كي تدخل في هذا الشيء هذا، ما تقدرش، من لو كان تحوس تكون بروب ما تقدرش، باسكو دارين بيك ناس ماشي بروبر، سيتو هذا ما كان. انا نحير الناس يهضروا مع مخيوبه مثلا في الزوم هذاك ومنا، وما كونترا عليه يسقسيوه، وانتم يا مخيوبات تسمى ديروا الشريعه ولا كي تطلعوا ولا تسقسيه اسكو يدير الشريعه، وتسقسيه تسقسيش هذوك ما عندهمش الحق يديروا السياسه في الجزائر اصلا ما عندوش دروا يقول لك حنا بروبوزي وحنا نديروا، حنا ما عندكش دروا كاع، انت محروق سيفيني كي انت كي زيطوط كي كامل. ما تقدروش ديروا السياسه في الجزائر، عملاء تاع ليترونجي ما يقدرش يدير السياسه في الجزائر، امبوسيبل، مستحيل. سورتو بهاد لي زافير، هذا ركيك، هذا عبد الرحيم ركيك، كي تجيبوه انتوما معاكم كي تدخلوا زعما الرشاد زعما ديروا دوله، واش تبدلوا هذا كوميسار دو بوليس ولا بروكورور، واش تبدلوا؟ واش يحكم هذايا؟ بيسكو حكمكم بيرو تاع بروكسل سيدي اسكرويا، ضرب الدوله البلجيكيه لا سيكوريتي سوسيال، ضرب الخدامين ديالو يخدم اونوار، شتو؟ دونك هذا بريمي روند، فهمتوا؟ خليكم في امان الله، بعد نجبد لكم لي دوكيمون اخرين هكذا اللي شوف اللي ما تفهموا. نعطيكم من دوكيمون بركه تاع الكرامه. شوف انا شفت كرامه كيندوم، شوف الكرامه يوكي، اوكي دوك نوري لكم، شوف الكرامه لندر هذه هكذا راكم تشوفوا الكرامه يوكي. دوك هادية لازم طرحوا السؤال زيتو، طرحوا له السؤال هكذايا، قولوا له هاد الكرامه شكون هو علي بالحاج اللي فيها ديريكتور،
11 mai 2006 1 سبتمبر 2008 غلقوها. شكون هو علي بالحاج هذا؟ هذا نعرفوه تيروريست، هذا أشرف السيد علي سعد. هاوليك من هو محمد أشرف السيد علي سعد، مطلوب دوليا في قائمة الانتربول، وشريك محمد زيتوت في شركة الكرامة ومقرها لندن المملكة الاتحادية. هذا بزديرة ولي حطها هكذا. دونك هذا علي بالحاج شكون؟ كي هذا علي بالحاج؟ هذا علي بالحاج يقول لك عنده ناسيوناليتي بريطانيك، كي تكليكي عليه يقول لك هاوليك ناسيوناليتي بريتيش. بصح هذا شكون هذا علي بالحاج ناسيوناليتي بريتيش؟ بالك راهم مدرحين كوارطو على اسمه، هو راقد بالكورونا وما يديروا به دراهم. شكون يعرف يا هاد الناس هادوما؟ هذا علي بالحاج قلنا شكون؟ لازم يقول لكم شكون. انا ما عرفتش شكون هذا علي بالحاج. علي بالحاج نخلعت، علي بالحاج في الانجليز بريتيش. او بون ماشي علي بالحاج تاعنا. هيا اوكي روح جيب لنا شكون علي بالحاج، جيب لنا شكون. بالك تخاف باسكو بالك ارهابي ما ريشارجي ولا شكون يعرف، ولا بريتمون ولا كيما درت لي سوسيتي على يماك. هذيك راه بالخير. مي هذيك ستو انتي بريتيش هذيك اللي قلنا شكون هو علي بالحاج هذايا. لاكو داين على اسمه الكرامه يوكي. اوكي خاوتي، دوك هاتيكم لا نوفال، سي اون بون نوفال، ربحناهم بريمير روند هكذا، ومازال الباقيين نشوفوا ان شاء الله. هادو هما يقول لك الحكم الراشد. الراشدين يا جبت التحرير تاع سيكون قاطيه تدخل في الدار، تهضروا في الحكم الصغار. السلام عليكم ورحمه الله.